لا مكسيك، انا كده تهت منك وما بقتش فاهم. انت بتكذب بقى من الاول، ومن كتر كدبك ما بقتش فاكر؟ ولا ده زهايمر، حكم سن وبتاع، ولا في ايه؟ قلت لك 100 مره ما تتكلمش من دماغك، اكتب اللي انت هتقوله، عشان انت بتهرتل وضحكت علينا الدنيا واحنا ما قلناش فاهمين حاجه من اللي انت شفره دي. طيب اللي انت بتتكلم طلاسم ولا سيم مثلا، ومفروض ان انا افك ولا ايه؟ فاهمني؟ فاهمني؟ ما بقتش فاهم، الناس بتضحك علينا واحنا فاهمني عشان ابقى معاك، فاهمني عشان احل، فاهمني لان انا مش فاهم. انا مش فاهم والناس بتضحك علينا. ده ايه؟ ده ايه؟ انت اتفرجت على اللي انت اتفرجت على نفسك؟ هل شفت نفسك بعد ما قلت الكلمتين دول تاني يعني؟ هل فهمت انت قلت ايه؟ طب هل انت فاهم احنا المفروض نفهم ايه؟ اما انت فاهمني طيب. ما هو انت كل حاجه قلتها ما نكرتها واعترفت. يعني ما انا مش فاهم ده ايه ده. ده ايه ده؟ ده سن ده ولا زهايمر ده ولا ترامادول ده ولا فاهمني؟ فاهمني عشان اكمل معاك، عشان اسندل معاك، فاهمني؟ انا بقيتش انت فاهم طيب؟ ما فاهمني. استر علينا يا رب.